سلام صحة خوتي، هذه dédicace خويا صالح، dédicace خويا صالح. رانا في صربيا في الحدود تاع هنغاريا بين رومانيا triangle، واللي ما عجبتوش البلاد يبدلها خويا صالح. تبقى على خير وتهلا في روحك خويا، وربي يوفقك خويا صالح. العقوبة لينا ان شاء الله خويا. Bye ciao. Oui، السلام عليكم خوتي، j'espère تكونوا bien ان شاء الله. المهم اليوم راني جيتكم بجديد. هذه المرة l'histoire ماشي تاعي، خاطيني انا، تاع خويا شريف، هو اللي غادي يحط l'histoire تاعو من الجزائر لليونان، من بعد من اليونان المونتينيغرو. هو دخل الحبس في اليونان فما، ومن بعد راح المونتينيغرو، ومن بعد صربيا، ومن بعد من صربيا راح لكرواتيا، ومن بعد قبضوه العسكر راح لسلوفينيا، رجعوه العسكر للبوسنة، من بعد من البوسنة راح لصربيا، ضرب رومانيا، من رومانيا راح لهنغاريا، من بعد من هنغاريا راح لوكسمبورغ، ومن بعد عليها وراح للنمسا. هذه طريق كامل ان شاء الله راح يحطها لكم خويا شريف، ماشي انايا. ودوك هذه المقدمة، ان شاء الله نحط لكم التصاور تاوعو كامل كيما راهم، parce que قبيله هدرت معاه، درنا فيديو منا حكى l'histoire تاعو، من بعد صرا واحد الخلل، شغل الصوت تاعو ما تسجلش وتسجل غير الصوت تاعي، شغل مش عارف صرا problème، والله ماني عارف شنو. المهم ان شاء الله نحط لكم les vidéos تاع التصاور تاعو كامل الطريق، فهمتوا خوتي؟ هذا شريف كيفاش حكايته، هذا خويا les hommes كان معايا في الترك، جوزنا ايامات مع بعض، كنا في الحدود تاع اليونان كيما اردوغان قلع العسكر في الحدود، قعدوا غير في الحدود، قعدوا غير العسكر تاع اليونان وتاع الترك قلعهم اردوغان. ايا كنا مع بعض، كنا نباتو مع بعض، منا قعدنا، هو كان مع جماعة فما، وكنا نتلاقاو نقعدو شغل في نار وحدة، نقصرو وحدة كيما الخاوة. ايا من بعد في اسطنبول بدينا نتلاقاو مع بعض، كنا رايحين نضربو في ال train مع بعض، ومن بعد شغل فشلت الضربة parce que رحنا نضربو على هالكالي، وهذه هالكالي شوية صامتة. ايا شغل وكنا نتلاقاو مع بعض في اسطنبول، اقصى راي منا. بعد انا ضربت وهو ضرب في طريق، ودوكا رانا في l'Europe مع بعض. المهم هو كيما قلت لكم ضرب حتى للنمسا، ودوكا راهو في النمسا. نحط لكم التصاور بالتحديد كامل طريقو، و j'espère ان شاء الله تعجبكم، على بالي ان شاء الله تعجبكم الطريق تاعو، parce que غدوه ان شاء الله نحط لكم les vidéos، يبدا يحط les vidéos تاعو، فهمتوا خوتي؟ يبدا يحط les vidéos تاعو. وهذه هي خوتي، صافي كل نهار يحط histoire، المره الاولى من الجزائر حتى لترك، بعد يحط من الترك حتى اليونان، وهي رايحه حتى لاوروبا، حتى وين راهو دوكا، وكي وصل لاوروبا كيفاش دار وين راح وواش دار، يحطها لكم بالتفصيل ان شاء الله. سمعتوا خوتي؟ ونحط لكم تصاورو، بعد مور تصاورو نحط واحد الفيديو صغير تاع خويا زهير ذا فين كان معانا. هذه هي، كانوا في نفس البلاصه، parce que هو ضرب من صربيا لرومانيا مع زهير، ونفس البلاصه هذيك اللي كانوا فيها. صافي دوك نحطها لكم. يعني خوتي كي راح نحط لكم كي شريف هذا وراح يحط لكم les vidéos تاعو، راكم راح تستفادوا من عنده بزاف، كاع تستفادوا من عنده خير مني، parce que هو دخل البوسنة وضرب نفس الطريق تاعي على الرياك، شغل راكم شايفين خوتي، شغل وزاد ضرب هنغاريا زيادة، وزاد ضرب رومانيا، راك صافي ضرب بزاف دول ومعاشر بزاف ناس، راكم فاهمين خوتي، ونطول عليا شوية. صافي راح تستفادوا من عنده بزاف ان شاء الله، على بالي بلي راح تستفادوا وتدوا من عنده معلومات، ودعوا له بالخير، parce que هذا مو شغل غير هكا بغى يحط l'histoire تاعو، شغل هذا ما كان مو ناوي والو، غير دعوا له بالخير ويفيدكم. وهذه هي خوتي، واللي راهو حاصل ولا رانا نديرو les lives في الانستغرام انا وياه، قبيله درنا live، وان شاء الله نبداو ديما نديرو les lives انا وياه اذا كنا قاعدين، ماشي مشكل. ارواحوا دخلوا les lives تشوفوا سقسوه منا بالانستغرام، انا حطيت الانستغرام صالح JSL تاعي، وهو سموه شريف الزين الانستغرام تاعو. المهم دخلوا عندي abonnez خوتي وتواصلوا معنا، اي سؤال ولا ما كاش اللي ما répondيتش عليه، جميع واحد تبعث لي سلام نقول له وعليكم السلام في الانستغرام. هذا هي خوتي. ça fait جميع واحد بعث لي راني répondit له وراني تكلمت معاهم كامل كيما راهم. وهذه هي خوتي. ça fait ارواحوا عندنا وتواصلوا معنا وان شاء الله تستفادوا. واللي شغل ما عنده غير اللي به يسمع l'histoire برك، معليش اروح abonner وتشوف les stories تاوعي هنا في اللي شغل يبغي يترشق على العقلية في l'Europe وكاع، مانيش عارف كاين اللي هكا غوستو يجي abonner. وني دايما ندير les stories زعما كي يكون في ال quartier ندور ولا في les jardins ولا صوالح هكا، يجي يترشق هكا ولا لما يت abonner معانا هذا ما كان، ولا مبغاش يت abonner الفايدة فيه، هذاك هو الصح. هذه هي خوتي. آيا نخليكم مع الفيديو. آيا تشاو les amis. من الصبحية للمغيب عقلي لي طول الغيبة، كان فيها يغلط ويصيب أما قلبي كسر الهيبة، قطع 400 ندورو آخرتها نولي للتراب، حتى كي نغمض عينيا ما يفارقنيش العذاب، وما طاع باليش اللي مضى، القلب يميل ونفس معارضة، ما ضاع باليش اللي مضى، وهاد المشاعر متناقضة، وما ضاع باليش اللي مضى، القلب يميل ونفس معارضة، ما ضاع باليش اللي مضى، وهاد المشاعر متناقضة. رافقت العزلة ياما بعد ما ريت قلوب غريبة، بدموع سقيت حكايات وحاصد غير وقات عصيبة، كانت الفرحة منسية تايه وما لقيت سلاك، كل التواني مانية بالحرقة تاع الشاك، وما ضاع باليش اللي مضى، القلب يميل ونفس معارضة، ما ضاع باليش اللي مضى، وهاد المشاعر متناقضة، وما ضاع باليش اللي مضى. ما ضاع باليش اللي مضى. كي سهرنا ساعات الليل توهمنا والوهام صعيبة.